رح تجي عيد الجمعة؟ ما بعرف كريم، أمي ما رح تخليني، عندي فحص بيانو جمعة الجاي، لازم اتمرن. إيه كمان هديك السنة ما جيتي عيدة، وأصلا ما بتحب البيانو، ليه ما بتقولي لأمك؟ ما بدي إلا، بخاف تزعل، بتضل تقول أنه بدها ياني كون شاطرة بالبيانو. هي أمك حتى إذا ما بتحب البيانو ما حتزعل منك. ما بعرف.